السلام عليكم الدريات ديالي. كنعتذر البارح ما درتش لكم live على حساب كان عندي نهار trop chargé. مشيت ندير apostille الاوراق ديالي كاملين. قال لي الورقة ديال امك الله يرحمها اللي جبتي من خميسات ما نقدروش نديروا ليها apostille. الورقة اللي تجاب من شي مدينة دار ليها apostille في نفس المدينه. وتخيلوا معايا، قلت له صيفط الورقة لبنت خالتي في التليفون، قال لي لا، خاص تكون les extraits يكونوا يتجابوا ديك الساعة يكونوا زعما original، ماشي غير تصيفط عليها في التليفون. ايوا ما نقولش لكم الجري. مشات بنت خالتي مسكينه للقياده، جبدات هذا عقز ديال دمي الله يرحمها، داتو تاني العماله، دارت له apostille اليوم في الصباح، صيفطاتو ليا مع مول الطاكسي. تحية لصباح الغزالة ديالي من هذا المنبر، شكرا جزيلا، شكرا لبنت خالتي الغزاله. وكنت دزت الخيريه، قلت لهم عافاكم. مشيت البارح للخيريه، قلت لهم شحال من مرة كاينه، قالوا لي 20 مرة. مشيت البارح تقديت لهم، على ما حليتش ال live، تقديت لهم البيجامات، 20 بيجامه، نشاركهم معكم الدريات حيت ما غنصورش انا في الخيريه. ديت لهم الدريات هادو، عاد نطويهم دابا. ديت لهم هادو، ديت لهم هاد النوع اللي لابسه انا، ديت لهم في الالوان. انا كنشارك معاكم، ديت لهم هاد الانواع يتبردوا مساكين. البارح كيطلعوا عليا من الفوق، كيقطعوا القلب، كيقطعوا القلب. ما كنفهمش انا هاد القلوب اللي كيقدروا يخليو مواتهم في الخيرية، ما كنفهمش. كاينه الظروف، انا غتضحكوا عليا تقولوا اويلا خالتي اش من ظروف، اش من ظروف تخلي ولادي يديوهم الخيرية. انا واحد النهار عيطات ليا وحده، اول مرة كتبقى فيا شي وحده، قالت لي انا عايشه في الميريكان مع ولادي باقيين صغار، وانا اللي هازه امي وشديت لها الخدامة الاولى الثانية الثالثة، ما كتفاهمني مع حتى شي وحده، امي صعيبة. قالت لي وديتها لدار العجزة، ولكن كنصيفط لها الماندا ومهليه فيها وكل شيء، ما بغاتش تمشي عند بنتها الميريكان معكسه عليا. كنقول لكم انا شي مرة كنتعاطف وانا ضد الناس يمشيو للخيريه، ولكن كل واحد وظروفه. انا النوع اللي ديت لهم هاد النوع، ديت لهم هاد النوع الدريات، انا كنوريكم كل نوع. ديت لهم في الخضيضر، ديت لهم في التيركوا، راه باقا ميكا اخرى لهيه. هما 20 مرة في الخيرية اللي بغا يدي لهم مساكين، هو الغالب الله. ما كرهتش ما عرفت شنو ندي ليهم، الغالب الله. راه باقا ميكا اخرى ما عرفت فين حطاتها فاطمة، خصني نقلب عليها، ما كاينش غير هادو، بلاتي نمشي نقلب على الميكا الاخرى. انا نمشي نقلب على الميكا. ها هو ال sacoche الاخرى الدريات، كنقول اويلي واش نسيناهم عند مالي الحوايج. لا دي شريتها ليا، بلاتي شرينا ليهم تاني. دابا غادا عندهم تنجري، غادا عندهم تنجري وغادي نجي، وعندي شي سخرات خصني نديرهم، وخصني نتعرض لخويا راه هز ليا l'apostille ديال امي الله يرحمها من الطاكسي د خميسات، نمشي عنده لدارو نهز l'apostille، وشي حوايج في الدار ديالي خصني نكملهم دغيا باش غدا ان شاء الله باذن الله نمشي الطريق لالمونيكار لغرناطه. خدينا هادي، لا هادي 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 ديالهم راه تلفت. قالت لي مولات الحوايج، قالت لي واحد المراة تما شيك، قالت لي انا مزوقه في كدي هادي على حسابي، قالت لي غير الظروف اللي رامياها تما، قالت لي مراة باقا صغيرة غتلقايها تما شيك، انا مزوقه فيك ما دي ليها هادي. قالت لي انا اللي غنقولها لك وغادي تشوفيها وتعرفيها. قالت لي راه شعرها مقطع غير الظروف اللي دارت بيها. قالت لي مقاده راسها وما كترضاش بالدبانه، تحط عليها غير الظروف. الظروف كدور بنادم، كتلقاي شي واحد. انا راه شفت العجائب والغرائب، شفت الناس اللي والديهم كانوا جنرالات، جنرالات، كولونيرات، كوماندارات، وتلات بهم اليوم كيباتوا في الزنقة. اللي ما الواحد ما يتشفى ما يتبلى، راه الدنيا كدور. جده الله يرحمها كتقول لك لا. تشفى لا تبلى، راه الفم يصادف البلا. لا لا تعجب لا تبلى، راه الفم يصادف البلا. بنادم ما يحلش فمو، ما كنعرفوش باش نتلاو. كنعرف انا الناس عندهم العمارات وعندهم الفيلات وباتوا في الزنقه. راه السترة ماشي ضروري تكون عندك الدار ولا الفيلا، راه تقدر تكون عندك الدار والفيلا ولا بغى ربي ما يستركش تباتي في الزنقه. يعني ماشي ضروري اللي عنده الدار ولا الفيلا يقول راه صافي انا ضمنت راسي. شتي في الدنيا كدور العجله. شفتو 20 وحده. دابا انا غنلبس جلابتي وغنمشي تنجري. عرفتي علاش كنوريكم هاد الدريات؟ ماشي كنبان عليكم، رانا بحالي بحالكم. حاولوا ما امكن شي مرة تمشيو واخا ديو على الملويواتاي وتقصروا مع دوك العيالات، راه تا هما راه كانوا شان ومرشان والدنيا تقلبات عليهم. اقسم بالله كيقطعوا ليا القلب. دابا غادا قلت لصاحبتي، قلت لها اقسم بالله، قلت لها غادا عندهم وقلبي مزعزع، ما كنقدرش نشوف دوك المناظر كنمرض. شفتوا؟ وصافي الدريات ها هما 20 بيجامه، 20 بيجامه ها هما المجموع كامل 20 بيجامه. نمشيو نفرحوا دوك الناس في سبيل الله. ماشي ضروري تفرحيهم بالكثير، هذه صدقه على والدي ووالديكم. واللي ما عندوش شافوا الله، واللي ما عندوش يمشي عاي يقعد معاهم واخا سويعه المكانة، يدي قهوة في الطرموس يمشي يقعد مع دوك الناس محتاجين اللي يتحتت معاهم. والله كان عندي الوقت نقعد معاهم، نعاود ليهم ونضحك معاهم ونتحتت معاهم، ولكن الدنيا غادره بينا وغادا بينا وكتجري وحنا تابعينها مع التلاين. دابا الخطاف اللي غيديني باقي ما قاليش من ساعة غيهزني من القنيطره، راه هو اللي كيصيفط الميساجات واقيلا. دابا خصني نعرف من ساعة غيديني غدا ان شاء الله، غيهزني من حدا اسواق السلام. صافي دابا هادو نطويوهم ونمشي نشد الطاكسي ونمشي تنجري لدار العجازه. جات في طريق الرباط غا هنايا حدا داري، 10 دقائق كنوصل لها بالطاكسي ولا ربع ساعة واقيلا. ونمشي نطوي هاد البيجامات ونمشي مع 5 ان شاء الله باذن الله نتلاقاو، ولا 4:30. كنحماق عليكم. ملي ما كنحلش ال live راه غير لي ظروف قاهرة ربي لي عالم بيا، عندي الجري وعندي الدركه. حيت عليا apostille البارح وشهادة الوفاة ديال با الله يرحمه، ما درت لا apostille لا والو، شديتها بحال هكاك، صيفطاتها ليا مرت با في التليفون، ديتها ترجمتها بالصبليونيه ب 6000 ريال باش ترجمها ليا. اللي بغى يعرف الترجمة بشحال باش نفيدكم وصافي. 6000 ريال ما لا محلف لا والو، عا ترجمان عادي. غنديها معايا لمكتب الشغل باش يشوفوها علاش غيبت وما مشيتش للمكتب نسيني، لانني انا نهار 9 شهر 6 كان خصني نسيني في مكتب الشغل ما مشيتش ليهم. دابا عطاوني rendez-vous نهار 2 23 في الشهر باش غنمشي ندي justificante اللي هي justifier الغياب ديالي، ن justifier الغياب ديالي علاش ما مشيتش لمكتب الشغل. دايا معايا شهادة الوفاة ديال با، واش يقبلوها واش ما يقبلوهاش الله اعلم. المهم درت اللي عليا، قبلوها ما قبلوهاش ماشي مشكل، الرزق على الله ماشي على العبد. وشكرا جزيلا وكنحماق عليكم الدريات ديالي. مع 4:30 ل 5 نتلاقاو الا بغيتو.